شكون؟ هذا لا جيبي سي هاتي فطام. هيا نبدو، يلا يلا خلينا نروح، راني عيان. الو الو، مساء النور، مساء الانوار متتبعين صفحة بوتيك ملاك. كي راكم البنات، كي راكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس. علي يوسف، اسماء العمر، كي راكي؟ الحمد لله حبيبتي ملاك. والخلايع تاع البرومو هي فرحينا. Oui حبيباتي، راني رايحة نفرحكم بالبرومو. كي راكم البنات؟ J'espère que vous allez bien، j'espère راكم لاباس، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مساء السوم ماما اياد، مساء الانوار. كي راكم البنات؟ بارطاجوا لي اليوم ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا. رانا هنا مساء ورانا نقارع لك. مرحبا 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 مرحبا، على العين والراس عميراتي. معاك عبدو من تيارت، دخلتي قلبي، شكرا. ديري تحية لمستغانم، تحياتي الناس مستغانم، dédicace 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 حتى نوصل من المستغانم. ليك وحشة، ديري live المساء باش نلحق نشوفوه. OK عميراتي، والله لا شوفوا دخلت عيانه، دخلت هكا fatiguée، بصح شوفوا كيما راني بغيت نبارطاجي معاكم ال live. C'est pour ça عيطت لي شحال من وحده وكنت وعدتها بلي ندير لكم اليوم live. C'est pour ça على بالي بلي كانوا يقارعوا فيا بفارغ الصبر. Ça va سلام، ça va ماريا سي اش. اسماء كي راكي وكي راهم الشيرات؟ الحمد لله سعيدة، الحمد لله رانا غاية. بارطاجوا لي اليوم ال live، تشوفوا اليوم شحال يوصل ال live اليوم البنات. Promotion ولا اروع، promotion للكتكوتات الصغار اللي هبلتوني وقلتوا لي اسماء اسماء ديري لنا promotion تاع القش اللي في درت لكم les garçons. انا bon ما كنتش انا حاضره في les garçons، كانت فاطمة كنت عطيتها la responsabilité، هي دارت لكم. Mais انا هذه الخطرة دخلت بالقش تاع البنوتات الحلوين فيها بدعيات. كنت باغي ندير لكم اليوم deux lives بصح والله ما قدرت. C'est pour ça بغيت ندير live spécial l'enfant fillette. ما شاء الله صدق المصداقية، ربي يخليك. السلام عليكم على وجه ربي. قلت لك ريماس بنتي توحشاتك، يسلمك عمري. سلام، ما درتيش خبر، ما رديتيليش خبر تاع واش خبر؟ سلام كي راكي سلعه ما شاء الله، شكرا مينا راكي تهبلي، شكرا عيونك لي هبلوا. انا ما عنديش كتكوتات، عندي كتاكيت. على بالي على بالي، عقوبه ليك عمري. المهم البنات غادي اليوم نبارطاجي معاكم les robes fillettes، les robes fillettes. على بالي علي يوسف ان شاء الله عقوبه ليك كل يوم نجيب لها غير الطوب، غير حاجة ما تكونش دايرة هنا نجيبها لها. سلعتك تهبل، يسلمك عمري ربي يخليك. سلام سلام البنات، اليوم promotion في les robes fillettes اللي بقاو لي quelques modèles، quelques pièces، quelques tailles. غادي ندير لكم. شفتك انتي من الاوائل اللي يجيبوا موديلات جدد، القلب ربي يخليك. المهم البنات قلت كيما قلت لكم اليوم برومو في les robes quelques modèles. ما نكذبش عليكم موديلات تاع العام اللي فات بصح حاجة top. يعني انا العام اللي فات بصح دخلوا يعني مور la saison تاع العام اللي فات. ريماس نقارع في الجديد من عندك، نحبك بزاف ريماس. ريماس شكرا حبيبتي، ربي يخليها لك ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله ربي يحفظك، سلمك عمري. المهم البنات نبداو باول موديل، موديل زينة كراكي. انا من الامل ربني غاية الحمد لله، خفيفة ظريفة، شكرا. مساء النار والربح، dédicace من عين الصفراء، كلشي عندك top دائما، شباب يجيك شباب، ربي يحفظك. شكرا كريمة ربي يخليك عمري. اسماء راكي تهبلي، ربي يبارك، ملابس تاعك كلشي روعه، شكرا. توحشناك اسماء، يسلمك، سلمي لي على فاطمة ونعم الاخلاق، شكرا حبيبتي يسلمك. كاين زوج فاطمات. توحشتك اسماء، ثقتي بربي، ثقتي بالله، شكرا. سلعه طب، شكرا. انا من واد سوف، نموت عليك وعلى السلعة، ربي يخليك، ربي يخليكم عميراتي. انا الثاني نحب ل 58 ولاية، ربي يخليكم ليا. Bon البنات انت الزين الزين، شكرا. صح انت classe وسلعه top، شكرا. انس سلام حبيبتي، توحشتك المحبة لله، ربي يخليك، توحشتك الخير. زيمو اموله عمري ملوكه، نموت عليك، ربي يحفظك، شكرا. سليم اورو، ربي يخليك، ورينا وراكي تهضري. OK، ها des fois يطلعوا. اعطيني نبدا لهم باول موديل، اعطيني نبدا لهم ب les robes، اعطيني. OK صح البنات، شوفوا اول موديل غادي نبدا لكم به. فاطمة الصغيره، سلمي عليها بزاف، يسلمك. قلت لك سلمي فاطمة الصغيره، عندي زوج فاطمات في الحق، فاطمة الكبيرة ما شاء الله عليها من تيارت، والله يبارك ما شاء الله، متابعه دائما، بارك الله في رزقك. السلام عليكم وسلعه روعه، الله يبارك، شكرا. البنات اليوم promotion ولا اروع. البنات شوفوا لي هذه la robe، شوفوا هذه la robe كي شابه، شوفوا كي تجي. شوفوا البنات، هذه كانت 9800، راها 6500 البنات، راها 650. حاجة classe، حاجة تاع عيد، حاجة bonne qualité. هذه كانوا 9800، راها 6500. كتبي فيها 3 couleurs. شوفوا البنات، والله ما قدرنا نشوفوا les tailles اللي راهم باقيين، بصح غدوه ان شاء الله فاطمة تريقل الامر. شوفوا البنات، فيها هذه la couleur، شوفوا كي جايه. هذه راهي 6500. وين المحل؟ وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولايه. راهم باقي لي حبات البنات، يعني عيطوا ولا بعثوا الموديل وشوفوا les tailles تاع بناتكم. البنات حاجة شابه تاع عيد، classe، blazer jean. شوفوا فيها quatre couleurs كيما راكم تشوفوا البنات. منورة حبيبتي ملك العالمية number 1 في وهران. فاطمة السمراء، ربي يخليك، النور بوجودك. عطيني ال grenat نعاود نوريها لهم. شوفوا البنات، هادو راهم 6500 البنات، حاجة شابه، حاجة la bonne qualité. هادو راهم 6500. نوري لهم وحده هكا، راهم فيها في هذا الموديل quatre couleurs. فيها هادي، شوفوا هادي شابه vert orange. Oui حبيبتي، كي راكي عمري راكي تحمقي قشك هبال. قولي لنا مين شريتيه حمبوك وإذا عندك. كي دايرة ميرال؟ ميرال كي داير قشي؟ شوفوا البنات، شوفوا البنات، اليوم جيتكم ب les robes fillettes. وين exact في دار البيضاء حبيبتي؟ la repère تاع المحل تاعي، عطيني لهادو نبدا به، في la salle des fêtes افراح الجزائر، ماشي حداها وماشي قدامها وماشي مول موراها. يعني اللي ما تعرفش تجي la salle des fêtes افراح الجزائر وننعتلها وندخلها حتى la boutique. مرحبا بكم. numéro téléphone 07 74 21 41 11، ولا البنات numéro اللي تتواصلوا به فايبر واتساب، la deuxième numéro تاع 07 93 11 20 30. البنات شوفوا لي هذا شباب بزاف، هذا فيه بوليرو كما راكم تشوفوا، هذا تاني راه 6500 مع هذا ال collet شباب بزاف. شوفوا كي شباب هذا le collet، شوفوا كي شباب. شوفوا هذا كان 9800، راه 6500 البنات، راهم برومو هبال. فيه ال rose وفيه ال jaune، هادو راهم باقي لي حبيبات البنات. يعني شوفوا عطيني هذا اللي فيه، عطيني هذا فاطمة، هذا هادو اللي راني نوري لكم به. شوفوا لي البنات هذا الموديل، شوفوا هذا الموديل كيفاش يجي، حاجة تهبل، حاجة classe de classe، حاجة qualité. عطيني تشوفي هذاك نوري لهم البنات باش تعرفوني بلي انا نجيب لكم la bonne qualité وحاجه classe وحاجه. ما راكيش تقراي les commentaires تاع المحبة لله؟ والله راني نقرا، لا غالب، les commentaires راهم يطلعوا يجروا. شوفوا البنات، la marque اوسكار معروفة عالميا في تركيا، يخدموا la bonne qualité. هذا راه داير 8500 البنات، هذا كان 16000، راه 8500، la marque اوسكار البنات. شوفوا البنات، هادو راهم 8500. شوفوا بيه بالبوليرو. شوفوا هادي la marque اوسكار البنات، هادو كانوا يديروا 16800، راهم حاجة top de top، راهم 8500. فيهم 3، فيهم 4 couleurs. شوفوا هذا وراه البوليرو تاعه، جبدي لي من هي صح. وفيه le manteau en cuir. شوفوا واللي راكي لابساته حبيبتي، اللي راني لابسه تاعي، بصح دوك نجيب لكم منهم الا عجبكم نولي ندخل من هذا style. سما حاجة اللي نعجبها تعجب نلبسها تعجبكم. انا بنت ام ايمن، راني درت ليك partage، ادعي لي بالشفاء ان شاء الله، ربي يشافيك حبيبتي ان شاء الله الشفاء العاجل. شوفوا البنات هذه la couleur، هذه la couleur saumon معاها البوليرو تاعها. اعطيني نوري لهم هذه la rose، ما وريتها لهمش. فيها rose، فيها يجي معاها un boléro هكا. شوفوا هذا البوليرو كي شباب البنات، تلبسوها سواغي، يلبسوها مناسبه، خرجه، يعني حاجة qualité والسلام. اسماء راكي شابه دائما في القمه، شكرا حبيبتي ربي يخليك. عطيني تشوفي هادو البنات، هادو ثاني ما راهمش باقيين لي بزاف. شوفوا هادو كي شابين، هادو في القطيفه حاجة classe، هادو جايين كيما style حريم السلطان، toujours la marque اورسكال، حاجة شابه. ضحكتيني كوغ بيريس. شوفوا البنات راه 417، اللهم بارك. هادو ثاني راهم، هادو ثاني كانوا 16 mille، هادو راهم باقيين لي جوج حبات normalement، زوج حبات توالى البنات، حبه صح حبه في الاخر. شوفوا البنات هذا شباب بزاف و classe بزاف، هادو كانوا 16800 راهم 8500 البنات، يعني راهم سلام. كي راكي اسماء ورده البنفسجية، كي راكي عمري. وشوفوا le vert تاعه، le vert يجي simple ما يجيش فيه le cape تاعه. شوفوا كي يجي ما يجيش، نعرف انايا شحال la taille كي داير الموديل. شوفوا هذا كي شباب le vert تاعه تاعيد، حاجة classe de classe ما شاء الله، حلوين بزاف. شكرا بحرتيها لي انتي ملاك ولا اسماء ولا انا مانيش normal، راكي منورة ربي يحفظك. انا les deux كحلو كحلو، يسلمك عمري. شوفوا البنات ثاني هادو les robes بال جايين ب les vestes هكا خفاف، en même temps فيهم فيهم هذه كي عيطوها شوميز، وتجي بلازير تاعهم شابه بزاف البنات، تجي هكا بلازير تجي coupée حاجة شابه. هادو تاني راهم 6500 à carreaux، راها هذا الموديل تاع carreaux راه très à la mode. البنات بعتي لي في الخاص الورده البنفسجية la taille تاع الفيغ شحال قالت لك البنات؟ بارطاجوا لي live الله يخليكم. شوفوا البنات هادو راهم 6500 six ans، بصح تلبس جايين six ans. بصح شوفي انتيا بنتك شحال تلبسك، حنا نقولوا نديروا حنا نعرفوا الله اكبر الحق. هذا عجبني ما شاء الله، وين شباب بزاف à carreaux. هادو راهم 6500، هادو كانوا 9800 كاع ولاو 6500. اللي بغات توخر لبنتها توخر. هاد شوفوا البنات هذا style، هذا style كان normalement هذا فيه sac ولا sac تاعه من بعد حطيه. سلام عندك قش تاع les grands les garçons؟ oui حبيبتي دخلي les lives اللي فاتوا غادي تلقيهم، راني درتهم promotion. عطيني صح، عطيني هادو نوريهم، ما نوريش حاجة بلا كيشوفوا شو complet. عليها قلت لكم الا تسدف. البنات شوفوا لي هذا الموديل ثاني، هذا الموديل vrai vrai شباب. شوفوا البنات هذا classe de classe، هذا ثاني راه 6500. شوفوا فيه 3 pièces، la robe و la veste. هذا فيه ال rouge noir بال rouge ب la veste، وفيه ال blanc بالاخر. جيبي نوري لهم هذا. شوفوا فيه هذا ال sac خزان تاعو راها هادي. هذا شحال غديري parce que عندي التصويره تاعه. شوف 6500 هذا دوك بعد نقول لك ثاني 6500. شوفوا البنات خاطر عندي التصويره تاعه. هادو راهم 6500 البنات، 650,000 البنات. الله يخليكم ما تخلوش ال live يهود، ال partage والدعم الدائم الله يخليكم s'il vous plaît. مساء العسل، راكي كي راكي حبي؟ راها في نور القلب، راني غاية الحمد لله، وانتوما ان شاء الله تكونوا bien ولاباس. راني vrai bien ولاباس الحمد لله. السلعة الشابة ربي يحفظك السوم، ربي يخليك عمري. خيره la brune ربي يخليك عمري. شوفوا البنات هذا style soirée، خلوا العيشة تكمل ونبداو نهضروا. الله يبارك، نموت عليك رضا، ربي يخلي قشك كاع top كبار وصغار ما شاء الله. عمري عليك ام ايوب ربي يخليك، كي راكي عمري؟ الغاية الحمد لله، وانتم لاباس. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا اللي باقي واقيلا حبه. شوفوا هذا يجي صباغي البنات، اللي عندها بنوته شابه. راهم كاينين les fêtes في يعني في المدارس، حفلات في المدارس، يعني اي حاجة يلتبس. شوفوا كيجي شباب. هذا ثاني راه داير 6500. كتبي سلام اختي ما شاء الله عليك، شحال في عمرك؟ ايه ربي عطيني ال grenat. شحال تعطيني في عمري؟ شحال تعطوني؟ سلام اختي، ما شاء الله عليك. شحال مساء الورد والياسمين على الناس الزينه. شكرا حنان، الله يبارك. سلعه top. شوفوا البنات، هذا toujours la marque اوسكار. دخلوا la marque اوسكار غادي تعرفوا يعني شحال يديروا بالدولار، وغادي تلقوا هذا ال prix اللي نعطيه لكم اقل من ما يتباع في تركيا. شوفوا هذا style كي داير. شوفوا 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 البنات، 8500، 850. شوفوا كي شباب. شوفوا هذا كان 14800 البنات، راه 8500. سلمي على فاطمة ام ملك. ام ملك شكرا، يوصل ان شاء الله. راكي top، ربي يحفظك من العين. شكرا ورده البنفسجيه، ربي يخليك. غادي تجيبي الجديد للعيد ان شاء الله حبيبتي. شوفوا البنات، هذا ثاني شباب، هذا راه 6500. هذا ماشي بدا، هذا ديال الصغير. شوفوا هذا كي شباب، هذا 6500 البنات. سلمي على فاطمه، قولي لها تاع سعيدة تحفة، الله يبارك. شكرا. شكون تاع سعيدة؟ تعرفي اختيها هذاك الاخرى فاطمة الكبيرة، كاين زوج فاطمات. شوفوا البنات 8500. شوفوا هذا كاش بنوته شابه. شوفوا 850 البنات. les robes حاجة classe de classe. يا عمري غيرتيني les robes rouges، من ان شاء الله زوج نجيب بنت ان شاء الله. ورده البنفسجية على ربي ان شاء الله. ثاني الاخرين، ثاني حاجة، ثاني هذوك. شوفوا البنات ال blanc. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا vrai vrai classe، vrai top، vrai حاجة ما دايراش، vrai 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 من la Turquie. قولي لنا شحال l'âge فاطمة الكبيرة. هيا كادي وحده فاطمة الكبيرة قبيلة فاطمة الصغيرة ودروك فاطمة الكبيرة. البنات شوفوا لي هذا الموديل، شوفوا كشباب. شوفوا البنات، هذا la marque اوسكار toujours، راه 8500 البنات. la marque اوسكار كاع راهي 8500. كانوا كاع يديروا 16000، 14000. فيه deux couleurs البنات، فيه ال mauve encre وفيه هذه la couleur ال rose. شوفوا كي شابين هادو pour robe pour soirée. او هذا هبال. oui حبيبتي هذا هبال. شوف كاين ثاني هذا presque كيما الاخر. هذا الاخر يجي هكا في اليدين، جايين chargé بزاف. oui هادو تاع pour soirée pour عيد، ça dépend كل وحده وكيفاش. شوفوا هذاك الشباب. شوف هادو كاع راهم 8500. شحال l'âge هذا الغوش؟ شاكي قولي لي، رسلي لنا وشوفي l'âge ونقولوا لك. شوفوا لي البنات هذا تاع Blanche-Neige، هذا يعيطوا له Blanche-Neige. هادو البياض الثلج. شوفوا كي يجي، هادو يجي bleu boule de neige، ال boule de neige. شوفوا كي شباب هذا classe. هذا ثاني 8500. هادو كاع تاع la marque اوسكار البنات. كاين تاع 6 mois، كاين من يبدا من ça dépend عام، ça dépend عامين 2 ans بصح يلبسوا. اللي قد تجيبي la petite تاعك. وكاين واه كاين عام. شوفوا البنات هذا ثاني راهي باقيت لي حبه تاليه. هذا شباب بزاف، classe بزاف. هذا ثاني راه 6500، نديره لكم 6500. شوفوا كي شباب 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 بزاف. هذا كي هذا خليت ما ثاني هذا كي عييت باش نقد. حبيبتي دروك لا غدوه ان شاء الله، دروك غادي نبلعو. راني عيانه vrai عيانه اليوم، vrai vrai عيانه. صاي راسي ما شربتش حبه cachet. شوفوا البنات هذا اللي باقيت لي هكا حبه في هذه la couleur، حبه في هذه la couleur. هادو يجوا بال cuir، ماشي بال cuir، بال skaï. وراكم حالين. هادو راهم تاني هادو راهم 5500 البنات، راني دايرتهم 5500 البنات. هذا ال modèle ensemble راهي باقيت لي حبه. شحال تشوفي la taille؟ وين؟ وين تشوفي la taille؟ داخل. هاكي شوفي اللحم، كنت نشرب حبه cachet. ورانا حاليا مهران، وهران، بغيت نقولها مهران. مين وراه ال cachet تاع الراس؟ وين هذا؟ درتيه؟ تما شريته في sachet. وين راه؟ 3 ans هذا. ما كانش، وين درتيه؟ si راه تما في sachet، صافي 3 ans. البنات، ال ensemble اللي وريتها لكم تاع قولينا les tailles اللي باقيين. عطيني هذا نوريه لكم. 3 ans، هذا راه 3 ans البنات، يلبس عامين حتى ل 3 سنين. شوفوا كي جاي شباب، هذا راه باقي كي حبه. هذا 6500، 3 pièces. شوفوا فيه la ceinture تاعه. ما كيش تقولي les tailles. قولهم les tailles نتوما، قولوا لنا بنتكم شحال تلبس، ماشي حنا نقولوا. des fois البنات، des fois كاين les modèles اللي يلبسوا، حنا يعني كي تعطونا les tailles تاع بناتكم حنا نعرفوش هل يلبسوهم ولا لا. شوفوا كيما هذا، هذا راه 4500 البنات، اللي بقات حبه فيه. هذا المساك، هذا شحال راه la taille؟ هذا 3 ans 4 ans، 3 ans 4 ans. كاين توصيل. oui انت شابه، تحيا معسكر. مريم، مريم يسلمك عمري. شوفوا لي البنات، هادو des robes، هادو راهم 4500 البنات. شوفوا شوفوا شابين، des robes اللي يبغوا حاجة simple لولادهم ولبناتهم. كاين توصيل المعسكر؟ oui كاين توصيل، dédicace الناس معسكر. شوفوا البنات. حتى saison. شوفوا هادو كاين يجوا حاجة simple، هادو راهم 4500. شوفوا البنات، هادو تاني بلي جايين بلازير. سنين. هذا يبدا من 7 سنين حتى ل 16. شوفوا les robes blazer، هادو يجو كلاسيك البنات، بلازير تاعهم تجي كلاسيك. هادو تاني راهم 6500، 650. فيه deux couleurs، فيه البيج وفيه le rouge. مساء النور حبيبتي، الله يوفقك ويرزقك. شكرا عميراتي. ما كانش 14؟ si كاين في هذا الموديل كاين. راني نقول لكم يبدا من 7 حتى ل 16. مساء الخير، ديري توصيل بسكره؟ oui جاوبيني زينه. واش نجاوبك ورده؟ واش نجاوبك حبيبتي؟ حلي عندنا في معسكر ان شاء الله حبيبتي. الا عندك كاش حانوت واجد نجيب قشي ونجي. شوفوا البنات هذا الموديل، هذا الموديل تاني راه 6500. شوفوا كي جاي، تجي la robe هكا. هادو pour les fêtes، pour les anniversaires، حاجة شابه. تزيدي معاها هكا basket. basket ولا حتى راهم يديروهم حتى مع les bottes، يجوا les bottes هكا شابين. les bottes راهم ماهمش جايين من هذوك les bottes اللي الله يبارك ويكون في عونك ويرزقك رزقا حلالا. شكرا. شوفوا شوفوا هادو pour les anniversaires، pour les fêtes، هكا حاجة شابه. فيه يجي 3 pièces، يجي ديكولتي وتجي en même temps la veste تاعه blazer en jean، وتجي مفتوحة منا كيما ال style تاع البابيون تاع الفراشة اللي في la jupe، تجي مفتوحة منه ومن حاجة شابه و classe. ويجي la papillon تاعه، شوفوا كي يجي style شباب. هذا شحال فيها؟ خلي لي حبه، شحال خليها لي. شحال يلبس؟ من 7 حتى ل 10 ولا 12 ولا. وين ولاية محل تاعك؟ وهران حبيبتي، دار البيضاء. شوفوا البنات هادو les robes pour corps في الظهر، شوفوا كي يجي. هادو راهم normalement 3800، راهم باطل، راه promotion اهبال تاع الهبال. هادو راهم 3800. انا تاع العيون خلي لي واحد حبيبتي. بعتينا جاوبيني وراكي حلا. واش من ولاية؟ وهران حبيبتي، وهران دار البيضاء، وخدمه التوصيل متوفرة ل 58 ولاية. امينه مرحبا بك. البنات اللي بغات دير la commande pour les modèles تاع l'enfant، fillette ولا garçon، ترسل في ال numéro téléphone 07 93 11 20 30. البنات numéro téléphone 07 93 11 20 30. البنات numéro الزوج تاعي تاع 07 80 74 21 41 11، هذاك تاعي راه عندي. des fois انا ما نكونش في المحل، يعني كي ترسلوا لي ما نعرفش les tailles اللي راهم باقيين. c'est pour ça ال numéro téléphone اللي يواصلوا بكم فاطمة الكبيرة وفاطمة الصغيره، ال numéro هو 07 93 11 20 30. تواصلوا معاهم، هما راهم في المحل. يعني انا des fois ندير عندي بزاف خدمة نخدمها، c'est pour ça ما نكونش في المحل يعني كاع la journée، ما نعرفش شكون دات la taille ديك ولا la taille ديك. c'est pour ça الا رسلتوا لفاطمة ولا رسلتوا في الميسنجر قعدوا تتعاملوا مع وحده، خاطر des fois وحده فيكم ترسل لنا كاع في ثلاثه، نلقوا روحنا موخرين حاجة ثلاثة صوالح نفس la dame. راكم فاهمين البنات؟ عندك قش تاع الولاد؟ oui حبيبتي عندي، دخلي ال live اللي فات غادي تلقي pour les garçons. اسماء lancé وحده تسكن في عنابه، دات علينا commande في برومو وعطاتنا numéro faux، وصل ال colis تاعها لعنابه وعيطونها وما ردتش. ها ايوا بعد تقولوا la faute فينا. pour البنات اللي تسكن في عنابه وراها دايرة commande عندنا ترد على تليفونها ولا تكونتاكتينا. وفاش عطاتكم لكم نتوما ال numéro؟ في ماسنجر، بصح ماسنجر. عيطوا الماسنجر. برومو خدمت انا مع 30 وحده ولا 40 وحده، وين بين عقل على الماسنجر تاعها. ايوا كم تسمعوا. وما با ما يتفكروش la commande تاعهم، شي غدوه من داك عاودت. تهلاي فاطمة فاطمه. المهم البنات شوفوا ايوا الاخرى حيد لا الدخنه خرج. شوفوا لي البنات هذا الموديل jupe معاه le sac تاعو، معاه هذه la chemise تحتك، la chemise ولا veste blazer classique. شوفوا كي يجي منا. هادو تاني البنات راهم 6500 البنات مع ملاك الصدق والمصداقيه. merci beaucoup حياة حياة ربي يخليك. المهم البنات هي واحد، خلينا نكملوا. بغيت la robe الاولى شحال يا حبيبتي؟ والله ما على بالي كي دايرة روب الاولى. بعتي capture لل modèle. شوفوا البنات هذا يجي هكا خفيف، قادرة تزيدي معاه كارديغون ولا راكي تهبلي. نموت عليك توأم روحي ربي يخليك عمري، نتوما اللي تهبلوا. كاين توصيل oui حبيبتي، كاين توصيل 58 ولاية، مرحبا بكم. شوفوا البنات هذا راه 4500، حاجة classe de classe. شوفوا هذا كان داير 7500، راه 4500. كتبي كاين توصيل oui، كاين توصيل عميراتي. اسماء راهي عيانه اليوم ربي يقدرك. oui والله راني عيانه، vrai راني عيانه، وما بغيتش نبخلكم بهذا ال live. يعني كي قلت لكم باللي غادي ندير live هذا وين بان وجهك. شوفوا لي البنات هذا ثاني هذا راه 3000، هذا بيه بلاستيك تاعه تاع الشعر. سلامي فاطمة، سلام عمري ربي يخليك يبلغ. شوفوا البنات هادو البنات راهم 3800. شوفوا الموديل راهم 3800، راهم promotion. توصيل مستغانم oui كاين توصيل مستغانم. صاي شرا باقي activé راه signal واقيلا راحوا يتعشوا. شوفوا لي البنات هذا ثاني ensemble blazer يجي كلاسيك شباب بزاف، وراه السروال تاعه داخل le pantalon تاعه. شوفوا كي يجي، شوفوا البنات البونطالون تاعه كيفاش يجي. هادو الفيات عندهم الزهر. شوفوا كي يجي هذا ثاني راه 5500 البنات، 550. شوفوا كي يجي، شوفوا le pantalon تاعه يجي. مانيش راجع درت ريجيم، مانيش ناكل بصح اليوم ماني نقول لك زردتها. اليوم كليت كاسكروط، كليت الحلاوة، كليت اليوم زردتها. راني خطره هك خطره هك. البنات شوفوا لي هذا الموديل ثاني، شوفوا كي جاي هذا بلازير، هذا ثاني جاي pour soirée pour حاجة شابه. شوفوا كي يجي، شوفوا يجي بهذاك العدس كي عيطوا له، يجي 3 pièces، يجي pull simple وتجي معاه هذه. خليني ثاني حبه هكا دير معاه هذا ما تجيها كبير. شوفوا البنات يجي même la ceinture تاعها تجي pailletée. شوفوا البنات بالبونطالون شباب هادو يطلعوا شي هكا 14 ولا 13 باين يجيها متجرجر. ليليان واه حبيبتي روحي انتي تاني ديري عمري. راكم تكحلوا على القش ولا على la taille؟ هايوا الورده البنفسجية، هايوا هايوا. 11 قش. هذا كاع قالوا لي شباب صايد، كاع عجبتكم ال survêt. شي للبيع صاير. انا معاك يوم كاين ملاك من بعد العشاء، ربي يحفظك عمري. شوفوا البنات، هذه la robe شابه البنات، style شباب، style classe، حاجة معها حتى ال sac تاعها. وراهم السيكان، حوتوا لي انا السيكان. البنات. ريماس ريماس، دخلي les lives تاع l'enfant. وين تدرناه؟ حوسي حوسي، دخلي عندي la page غادي تلقاي فيديو، ماشي انا دايرته، فاطمة الصغيرة دايرته، موريا لي كاع les modèles، à savoir الا تلقي la taille تاع ولدك. شوفوا البنات، هذا تاني داير 6500، حاجة شابه. البنات شوفوا لي هذا الموديل، وين رحتوا؟ راكم صايب بديتو تلاشوا. شوفوا البنات هذا الشبع، الله اكبر. شوفوا البنات، هذا جاي كي عيطوا له boyfriend boyfriend، سروال ولا شاه. ها بصحتك اختي وجات عليك، يسلمك عمري، راكي غلطه بصح يسلمك. حنا نبغو ملاك سمينه ولا رقيقه؟ راني toujours معاكم، وراه الوقت اللي باش ندير هذيك الحية. ربي يخليك عمري. قال لك لي يبغيك يبغيك بخنونتك. والله لا ريجيم البنات، كنت دايرة واحد الريجيم ما ناكلش حتى نمول كرشي، صاي تقلصت. اليوم كي كليتها جاتني هنا هكا دعزه، خلعتها. اليوم كي كليت زعما ما كليتش ماكله، زعما ما كليتش ماكله، زعما كليت هكا. شوفوا البنات، فيه هذه la chemise en même temps فيه هذه la veste. شوفوا la chemise تاعه كي شابه. وخري لي وخري لي هذه مالك هكا. شحال هذا؟ 13 جاي كبير. لا دي بالك تجيها. وخري لي هذا. لا بالك كبير، نقصي لها taille. شوفوا البنات، هذه تاني هذه la chemise شابه بزاف، معها هذا le pantalon à carreaux، هذا دار ثاني 5500. شوفوا البنات، هذه تجي شوميز مع le pantalon. هذه شحال العمر هذا كي داير موديل؟ حبيبتي بعتي في الخاص غير الضحكة تاعك، نشهد لك بالطيبه والتواضع. ريماس بنتي تبغيك بزاف، القلب العمر ريماس العمر. هذه ديك ال prof اللي تجي عندنا ياك، وهذيك اللي عينها ربي يخليك. oui ريماس ريماس قلبي عينيا. شوفوا البنات، هذا دار 3800، هذا شباب بزاف. شوفوا هذا شباب بزاف، هادو راهم 3800. شوفوا البنات ثاني هادو les jupes، هادو يبداو من العام. شوفوا حتى شحال هادو راهم 5500 البنات. غدوه تشوف لكم فاطمة les tailles، غدوه فاطمة هي غير بهذا روحي ليه شغل تلها لكم وت نقول لكم واه دي التليفون ولا هي les tailles. شوف هذا ثاني بال à carreaux، هذا بلازير بال à carreaux، هادو داروا 5500. لاي قالت لك ال live طلع صايت عشا وجاو مازال كان 4000 quelques هود. كاين تاني هادو les robes، هادو les robes راهم 3000 دينار، شابين بزاف، حاجة classe classe de classe. هادو تاني شوفي لي لا كاين، لا هادو كاين غير هادو زوج حبات، كاين غير هادو زوج حبات. normalement نعاود نشوف لك هذا وقيله طبقت فيه هذا الاغيار. المهم وخري لي طوب ما شاء الله، ربي يعاونك. شكرا. شوفوا لي تاني هذا la robe petite princesse، petite princesse. شوفوا راني نوريكم غير à peu près البنات اللي قد جاوب. انا عيطت من عندك العام اللي فات قشك طاب. شكرا محمد، محمد ربي يخليك، ان شاء الله يكونوا عجبوك les modèles تاعي. ça c'est fait. ايا ça y est normalement ça y est شا باقي هادوك ثاني، هادو كنا قلت لي هادو لا غير هادو زوج، هادو صوريناهم صح. كاين ثاني هادو pour les anniversaires تاع كيعيطوا لها هاديك نسيتها، باربي. لا ماشي باربي، لا ماشي انا هذيك كيعيطوا لها البنات الزا. شوفوا هذيك شابه، شوفوا هادو البنات راهم 3000. شوفوا هذيك الشابة، هذه فيها المساك تاعها، هذا مساك. وين المحل؟ وهران دار البيضاء. شوفوا ال cœur تاعها كيفاش يجي من الدار. هادو ما راهمش باقيين بزاف، باقي لي حبات. هادو راهم 3000. كما هذا. هذا معاه le chapeau. شوفوا لي البنات، هذا شباب بزاف، هذا classe، هذا كان يدير 15,000. هذا معاه le chapeau تاعه، هذا راه 6500. غير في الرفده ما راهش يبان، شباب بزاف هذا. هذا جاي simple البنات، راه 3000 دينار. راني نوريكم غير هكا à peu près لي تجو وتشوفوا. صاير راه يهود، انا راسي ضرني. شوفوا البنات هذا ثاني، هذا راه 6500 البنات. شوف هذا راه باقي حبه ولا شحال؟ شوف هذا راه باقي normalement حبه. هذا شحال تلبس؟ هذا يلبس dix ans البنات. رقم تاع الحانوت الله يحفظك، ما عنديش رقم. ايه الرقم تاع ال numéro zéro، نسيت ما عنديش رقم. هذا يلبس 10 ans 9 10 البنات. numéro téléphone 07 93 11 20 30. شاه هذا باقي ثلاث حبات في هذا الشباب بزاف ثاني ب la dentelle. شوفوا كي شباب ب la dentelle شباب. هذا داري دار 6500 البنات. هذه زوج حبات راهم باقيين، دارت 6500 شباب بزاف. la tringle البنات. عرفتي شحال تخري لي انا؟ صح هذيك la jupe، هذاك ال pantalon الباديف، بونطالون تاع الجيب. هادو فيها جاية la marque ثاني اوسكار البنات، toujours la marque اوسكار. معاها هذا ال pull البنات. راني نخفف لكم ان شاء الله، غدوه نعاود ندير لكم live خفيف تاع بدعيات البنات. نذكركم باللي كاين la plupart modèles في البدعية راهم باقي لي حبه زوج حبه زوج حبه زوج. راني دايرت لكم تخفيض 50% البنات، 50%. راني حطيت لكم quelques modèles، بصح غدوه ن essayer نعاود نفرز ونشوف لكم les modèles اللي راهم باقيين حبه زوج، ندير لكم تخفيض عليهم 50%. المهم المحل وهران دار البيضاء. هذا راه باقي حبه، هذا ثاني راه باقي حبه. شوفوا هذا style، هذا راه باقي حبه 3 بصح تلبس عام عامين، حتى عام عامين تلبس 3. شوفوا شباب بزاف. شوف راني نوري غير هكا à peu près. هذا ثاني ensemble فاندي شباب، يجي السروال معاهم slim noir فيه ال argent وال doré. هذا ثاني دار 5500. راها حاله في دار البيضاء وهران بجانب قاعة الافراح. شكرا حبيبتي ريماس. ريماس اللي توصل للافراح تتصل بيا وندخلها حتى la boutique. البنات نقول لكم شكرا لكم، ان شاء الله يكونوا les modèles تاع الصغار تاع الكتاكوتات تاع الحلوين تاعنا عجبتكم. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. نقول لكم شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء مرة اخرى. هبلتيني بالبدعيات، ديريهم عليك روعه، جاوني يهبلوا، ديتهم عليك جاوني روعه يهبلوا. بصحتك حبيبتي، ان شاء الله تلبسيهم بالصحة والهنا. البنات نقول لكم 58 ولاية داخل وخارج الوطن. شكرا لكم، شكرا على المتابعة، شكرا على الاصغاء. ان شاء الله عجبكم les modèles تاع البنات. ربي يحفظك اسماء. شكرا الورده البنفسجية. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، صحة عشاتكم، bon appétit. Merci beaucoup على ال partage وعلى الدعم. نتشكركم بزاف بزاف، نتوما راكم مني وانا راني منكم. نتوحشكم كيما نكونش دايرة معكم live ولا نتوحشكم، نبغي toujours ن partager معكم كاع شكاين ما كانش. نقول لكم قبولاتي، تحياتي، الف سلام و bye bye.